السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. هذا فيديو جديد على لا دوزيام اكزرسيس في لا سيري 2 اللي دائما في الكترونيك انالوجيك. دونك اليوم غنخدموا لي سيركوي بسودو ديريفاتور. لا فيديو اللي قبل كنا خدمنا سيركوي بسودو انتغراتور، دابا غادي نشوفوا بسودو ديريفاتور. سي لا ميم ميثود ديال الخدمه، غادي نفس الطريقه ديال لا ريزوليسيون ديال هذا التمرين. مي المهم غادي نشوفوا كيفاش نتعاملوا مع ان سيركوي بسودو ديريفاتور. كما كتشوفوا هنايا هذا هو سيركوي لا فيغور ديال سيركوي بسودو ديريفاتور. دونك ليكزرسيس هو هذا. Le circuit idéal a l'inconvénient d'amplifier les hautes fréquences et notamment les signaux parasites, bruit des composantes. Pour remédier à cet inconvénient, on utilise le pseudo-dérivateur, le figure 2. وهذا. Donc, la première question, c'est déterminer le gain de ce montage en régime sinusoïdal. Donc, on va le gain après le diagramme de Bode et le domaine de fréquence pour laquelle ce système comporte un dérivateur. Donc, on va utiliser le circuit dérivateur. Donc, un dérivateur بوحدو وهذا راه البسودو ديريفاتور مزيوده لنا تما ديك لا ريزيستانس هي اللي ردات لنا السيركوي ولا بسودو ديريفاتور. دونك غادي نحددوا لا فريكونس ونديروا نشوفوا la comparaison مع le pseudo dérivateur et après la question D c'est l'application numérique. دونك دابا غادي نبداو. اول حاجه غادي نحسبوا لو غان دو سو مونتاج. دونك كما كتشوفوا معايا هنايا درت هنايا ان لو سيركوي اللي عندنا في ليكزرسيس. هنايا كما كتشوفوا كاينه عندنا زد ايكيفالونت. هاد زد ايكيفالون هي اللي داخله فيها لا كاباسيتي سي ولا ريزيستانس ار 1. يعني جمعتهم هنايا باش تسهل عليا الخدمه فاش نبغي نستعمل لا ميثود ديال ميلمان باش نخرج لو غان. دونك اول حاجه قبل ما نبداو ديما التمرين كنحاولوا نحطوا هاد زد ايكيفالون اش كتساوي باش ابري ملي نبغيو نستعملوها في التمرين نكونوا ديجا حصلنا عليها. دونك اول حاجه زد ايكيفالون كما كتشوفوا عندنا في التمرين هنايا هي هذه داخله فيها هاد لا كاباسيتي سي وهاد لا ريزيستانس. دونك كما كتشوفوا راه هما اون سيري. دونك غادي نحددوا هاد زد ايكيفالون اللي داخله فيها لا كاباسيتي والريزيستانس. دونك اول حاجه اش غادي نديروا لا بروميير شوز هي غادي نحددوا زد ايكيفالون. دونك عندنا زد ايكيفالون ايتيغال. علاش انا درت زد ايكيفالون ايتيغال ما درتش واحد على زد ايكيفالون؟ التمرين اللي قبل راه كانوا اون باراليل، هاد التمرين راه اون سيري. دونك راه كنديروا اون سيري زد ايكيفالون كتساوي ديريكت زد ار زائد زد سي. مفهوم؟ لا فيديو اللي قبل درت واحد على زد حيتاش تتساوي واحد على زد زائد واحد على زد سي حيتاش اون باراليل. دابا راه اون سيري يعني راه اون سيري كنكتبوها على هذا الشكل هذا. دونك زد ار شنو هو؟ هي ار وزد سي هي 1 سور جي سي اوميغا. مزيان. دابا غادي نجيو غير توحيد المقام تعطينا هي جي سي اوميغا. هنايا جي ار سي اوميغا بلس ا. مزيان. وما تنساوش راه ار 1 اللي هنايا راه كما كتشوفوا في التمرين هنايا راه ار 1 اللي كاينه هنايا في ليكزرسيس ار 1 وهنايا ار 2. دونك راه زد ايكيفالون فيها ار 1. دونك هنا ما تنساوش غادي نديروا هنا ار 1 زائد 1 سور جي سي اوميغا زائد ار 1 وهنايا توحيد المقام. دونك زد ايكيفالون ديالنا هي هذه. دونك زد ايكيفالون ايتيغال ا واحد زائد جي ار 1 سي اوميغا سور جي سي اوميغا. هذه هي زد ايكيفالون. دونك دابا غادي ندير نابليكي لي تيوريم دي ميلمان وغادي نحسب لو غان. ابري فاش غادي نبغي نعوض راه زد ايكيفالون ديجا تروفي. دونك غادي غير نعوض. دونك دابا اول حاجه غادي نقولوا لا بروميير كيسيون سي ا سي كالكول لو غان. دونك كالكول لو غان هو اللي هو لا طونسيون دو سورتي لا طونسيون دونطري. ديما هو الطونسيون ديال السورتي على طونسيون ديال لونطري. دونك اول حاجه غادي نابليكيو تيوريم دو ميلمان. دونك تيوريم دو ميلمان ديما كما شرحت في الفيديو اللي قبل هي لا طونسيون دو سورتي على هاد لا ريزيستانس زائد لا طونسيون دونطري على هاد زد ايكيفالونت على لو توت على 1 سور ار 2 زائد 1 سور زد ايكيفالون. دونك كما كتشوفوا هكا
كنكتبوها VS sur R2 plus VE sur Z équivalent 1 sur R2 زائد 1 sur Z est équivalent est égal à 0. إلا ردينا هاد الشيء كامل لهاد الطرف غتبقى لنا كتساوي صفر. دونك كتعطينا امبليك VS sur R2 زائد VE sur Z équivalent est égal 0. مزيان. دونك حنا علاش كنقلبوا على VS sur VE هو لوغان ديالنا. دونك VS sur R2 كتساوي هي موان VE sur Z est équivalent. دونك اش كاين هاد الشيء VS sur VE اش كتساوي؟ غنردو هادي لهنا ونردو هادي لهنا تعطينا هي موان R2 sur Z équivalent. دونك اشنو قلت لكم دابا فاش كنوصل لهاد ليطاب هادي كنشد ديك Z équivalent اللي لقيتها اللي حددت في الاول كنعوضها هنايا وكنلقى لوغان ديالي تو سامبلومون ساهله. دونك دابا غادي نجيو نديرو هنايا دونك VS sur VE est égal moins ما تنساوش لو سين موان R2 sur Z équivalent اللي هو 1 زائد G R1 C اوميغا على G C اوميغا. مزيان. دونك دابا غادي نضربو هادشي في المقلوب غتعطينا هي إيديغال موان R2 فوا المقلوب ديال هذا اللي هو G C اوميغا على 1 زائد G R1 سي اوميغا. دابا هنا ردوا البال غادي ندير واحد اللعيبه باش نخرج داك لو اكس وداك الفريكونس دو كوبور. يعني ردوا معايا البال اش غادي ندير. اطون دونك غادي نحط هذه هنايا باش تبان. بلاتي نكتب هاد ليكسبرسيون كاع هنايا باش VS sur VE est égal moins R2 fois GC اوميغا على 1 plus G R1 C اوميغا. هذا هو ليكسبرسيون اللي لقينا. مزيان. دونك اش غادي نديرو هنايا غادي نضربو هنايا فوا R1 ونقسمو على R1 بحال ما درت والو. مزيان. دونك هنايا غادي تولي عندنا هي موان R2 sur R1 هادي راه جبتها لهنايا. دونك اش غيبقى ليا هنايا الفوق؟ دونك غتبقى ليا فوا جي R1 سي اوميغا على 1 بلس جي R1 سي اوميغا. متفقين معايا حتى لهنا؟ مزيان. دونك دابا هنايا فاش غادي ندير شونجمون دو نسوبوزي واحد ا زيرو افيك غنحط واحد افيك ولا اون بوز ا زيرو ايت ايغال سي موان R2 سيغ 1. هذا هو اللي كيتسمى لوغان ستاتيك. و اي لو فريكونس دو كوبور اش كتساوي لنا هي 1 سور R1 سي. مزيان. دونك غادي نجيو لهنايا عندنا R1 سي دونك اش كتساوي R1 سي هي واحد على اوميغا سي و اوميغا على اوميغا سي هي اكس. اي نكتبو هنا اي اوسي اوميغا سور اوميغا سي est égal واحد اكس. متفقين معايا؟ غادي تجيو لهاد R1 سي اللي هنا و R1 سي هنا تعوضوها. R1 سي تيغال هنايا هي 1 سور دوبل في سي و اوميغا سي على اوميغا على اوميغا سي هي اكس. مزيان. دونك دابا غادي نجيو غير نعوضو غتعطينا دونك VS sur VE est égal à 0 دونك دابا غادي نعوضو اللي هو A0 فوا جي اكس هو هذا R1 هي جي اكس على 1 زائد جي اكس. دونك هذا هو لوغا ديالنا. مزيان. دونك دابا فاش كنحسب السؤال الاول سالينا حسبنا لوغا. لا كيسيون 2 سي لو ديتيرمين لو دياغرام دو بول. دونك بي دياغرام دو بوت. دونك الدياغرام دو بوت اش كيقول لينا؟ نعاود نكتبها هنايا. اول حاجه كنحسبوا جي دي بي وثاني حاجه كنحسبوا حتى هي حتى لا فاز وكنديروا لي ليميت ديال جي دي بي اللي هي كورب غيال ولي ليميت ديال في اللي هي حتى هي كورب غيال ومن بعد كنحددوا لي كورب اسامبتوتيك.
هاد لي ليميت هادو هما باش كنرسمو لو غراف ديالنا مزيان. دونك دابا لا بروميير ايطاب هي غنحسبو جي دي بي، يعني كنكتبو هكا غادي نديرو ايتود مثلا ايتود دو جي دي بي مزيان. اللي غتكون فيه هاد ايتود ديال جي دي بي غادي نحسب فيها جي دي بي ونحسب فيها حتى لي ليميت ديالو مزيان. دونك جي دي بي اش كتساوي لينا؟ هي 20 لوغ ديال المنظم اش دو جي دو اكس، هذا هو جي دي بي مزيان. دونك اش جي دو اكس هو لو غان اللي لقينا، راه هنايا غادي نكتب هنايا اش جي دو اكس اش كتساوي هي A0 جي اكس على 1 بلس جي اكس، هذا هو لو غان ديالنا. دونك غادي نشد هذا كنعوضو هنايا، دونك ايتيغال 20 لوغ منظم ديال A0 جي اكس على 1 بلس جي اكس مزيان. لوغ ديال ا على بي هي لوغ دو ا ناقص لوغ دو بي مزيان. دونك جي دي بي ايتيغال 20 لوغ دو جي اكس ناقص 20 لوغ دو 1 بلس جي اكس مزيان. جي اكس هنا نسيت ا زيرو، راه كاين ا زيرو هنايا، ا زيرو جي اكس هنايا ا فوا بي، لوغ دو ا فوا بي هي لوغ دو ا زائد لوغ دو بي، هادو غير خاصيات في الرياضيات ديال اللوغاريتم. دونك ايتيغال 20 لوغ ديال ا زيرو زائد 20 لوغ دو جي اكس ناقص 20 لوغ ديال 1 بلس جي اكس مزيان. دائما سميتو اللوغاريتم ديال لا كونستانت راه هو كيبقى، دونك كتبقى لينا هي 20 لوغ دو ا زيرو، و اللوغ ديال جي اكس غتعطينا هي هو اكس هي لوغ دو اكس زائد 20 لوغ دو اكس. ابخي هنايا سالينا هادي، دونك كتبقى لينا هنايا ناقص 20 المنظم كنحسبوا المنظم ديال جي اكس راه هي اكس او كاري، غتبقى لينا هنايا الكاري مع الغاسين غيمشي تبقى لنا هي اكس، وهذه او كاري تبقى هي هذه، وبالنسبه لهذا تبقى لنا هي اللوغ ديال غاسين ديال 1 او كاري زائد اكس او كاري، يعني غادي تختزل غتبقى ليا هنايا 10. غادي نهبط ديك 1 دومي ديال الغاسين غتعطيني هي 10، 20 على 2 راه 10 لوغ ديال 1 بلس اكس او كاري. دونك مزيان هذه هي جي دي بي ديالنا. دابا غادي نجيو مني لقينا جي دي بي راه مازال ما كملناش ليتود ديال جي دي بي، يعني غادي نديرو دابا لي ليميت ديال جي دي بي هو هذا. دونك كنكتبها هنايا باش ما نتخربقوش. جي دي بي ايتيغال 20 لوغ دو ا زيرو بلس 20 لوغ دو اكس ناقص 10 لوغ دو 1 بلس اكس او كاري، هذه هي جي دي بي. دابا غادي نكتبو هنايا لا دوزيام كالكول، لا بروميير كالكول جي دي بي، لا دوزيام لي كورب ريال. دونك كورب ريال دو ديال جي دي بي، يعني باينه كورب ريال، يعني غنحسبوا لي ليميت ديال جي دي بي كونيكس طون فيغ 0 و كونيكس طون فيغ 1 و طون فيغ بلس لانفيني. دونك غادي نكتبوا هنايا ليميت دو اكس طون فيغ 0 دو جي دي بي ايتيغال، باش ما نبقاوش نكتبوا ليكسبريسيون نشوفوا غير هنايا في الزيرو فيما كانت اكس نعوضوها بزيرو. لوغ دي زيرو راه مشات صفر، لوغ واحد راه هنايا صفر، واحد زائد صفر غتعطينا هي لوغ واحد، دونك راه صفر،
وهنايا لوغ 0 0 دونك كتبقى لينا 20 بلاتي اطون في اللوغ ديال اكس في الزيرو راه موان لانفيني، راه غلط. هنايا زيرو غتعطينا لوغ واحد زيرو، لوغ دو اكس كون اكس طونفيغ زيرو موان لانفيني، و موان لانفيني فهاد الكونستونط هادي راه كتعطينا موان لانفيني. مزيان، لوغ دو اكس في الزيرو راه موان لانفيني. ردوا معايا البال. والليميت دو اكس طونفيغ 1 دو جي دي بي، دونك غادي نعوضو بالواحد. لوغ واحد صفر، واحد زائد واحد راه جوج، لوغ جوج دونك هنايا الا حسبتوها راه غتعطيكم 20. غتنعوضو ا 0 موان ار 2 سور ار 1 ونعوضوها وديروها في الكالكوليتر تعطينا هي 20. هنايا 10 فوا لوغ جوج راه 3 ديسيبل، دونك ناقص 3 غتعطينا هي 17 ديسيبل. هذه هي الليميت ديال جي دي بي كون اكس طونفيغ ا. ليميت دو اكس طونفيغ بلس لانفيني دو جي دي بي كتساوي في البلس لانفيني. دونك الا جينا نعوضو هنايا بلس لانفيني غتعطينا هي بلس لانفيني، وهنايا بلس لانفيني مع الموان موان لانفيني، دونك راه شكل غير محدد هنايا. دونك خصنا نشوفوا كيفاش غادي نديروا لهاد ليكزارسيس باش تخرج لينا باش تحيد لينا ديك فورم انديتيرميني. دونك اول حاجه غادي نديرو هي دونك غادي نكتبو 20 لوغ دو ا 0 زائد 20 لوغ دو اكس. هنايا باش نرد ديك ال20 غادي ندير 20 لوغ، الا رديت هذه كتبقى ليا هي غاسين ديال 1 زائد اكس او كاري. مفهومه هذه؟ نورمالمون كنت انا شنو درت هنايا، كنت بلاتي نشد هكا، كنت ديك 20 هاد 10 كيفاش حصلت عليها، كنت ديك لا غاسين هبطتها باش نسامبليفي. دابا انايا الغرض ديالي خصني نرجعها، غادي نرجع 20 بلاصتها وغادي ندير الغاسين هي هادي. مزيان حتى لهنا مزيان. الا لاحظتوا هنايا هادي 20 غنعملوا بها تبقى لنا لوغ دو ا ناقص لوغ دو بي، يعني راه غنردوها بحال قلتو غنرجعوا للور كما قبل فاش كنت كنحسب جي دي بي. انا نرجع للور دابا، دونك كتعطينا هي 20 لوغ دو ا 0 زائد 20 لوغ ديال اكس على غاسين دو واحد بلس اكس او كاري. مزيانه هادي. غنعملو هنايا 20 لوغ دو ا 0 دائما زائد 20 لوغ اكس. هنايا غنعملو باكس او كاري غنخرجوها تولي اكس غاسين ديال 1 سور اكس او كاري بلس مزيان هادي. دونك غنختزل هنايا هادي. دابا غادي نجيو نحسبوا الليميت ديالنا. هنايا 1 سور بلس لانفيني راه غتعطينا 0، 1 سور بلس لانفيني راه 0، يعني واحد على واحد تبقى لنا لوغ دو واحد راه 0. دونك مشى لينا هادي، دونك كتبقى لينا هادي سي اون كونستانت لقينا فيها كتساوي 20. دونك هاد الليميت ديال اكس طونفيغ بلس لانفيني دو جي دي بي كتساوي 20. هادو هما لي ليميت ديال كوربغييل ديال جي دي بي. دابا غادي ننتقلوا لا فاز، غادي نحسبوا لا فاز ونديروا لها لي كوربغييل ديالها حتى هي. دونك دابا غادي نشوفوا في ليتود دو في حتى هي، نديروا ايتود دو في هنا نحسبوا لا فاز ليكسبرسيون ديالها هو في كتساوي هي l'argument de h de g de x. دونك غنعوضوا دابا g de x بالاكسبرسيون ديالها كتساوي l'argument de a0 gx على 1 زائد gx. هذه هي ليكسبرسيون ديالنا. l'argument de a sur l'argument de b راه هي l'argument de a ناقص l'argument de b. دونك في تيغال l'argument de a0 gx ناقص l'argument de 1 plus gx. مزيان. و l'argument de a fois b هي l'argument de a زائد l'argument de b بحال اللي درنا في اللوغ. l'argument de a0 plus l'argument de gx moins l'argument ديال 1 plus gx. في دونك l'argument شنو هو، يعني l'argument دونك هي
هي الارك طونجونت ديال لا بارتي ايماجينير على لا بارتي ريال. دونك هي ارك طونجونت ديال لا بارتي ايماجينير ديال ا زيرو ما كايناش، يعني دونك زيرو على لا بارتي ريال اللي هي ا زيرو. مزيان. زائد لارك طونجونت هنايا عندنا لا بارتي ريال، لا بارتي ايماجينير ولا بارتي ريال ما كايناش، يعني لارك طونجونت ديال اكس على زيرو ناقص ارك طونجونت هادي ساهله فيها لا بارتي ريال ولا بارتي ايماجينير، دونك ديال اكس على واحد. مزيان. دونك لارك طونجونت ديال هادي زيرو دونك راه صفر كتمشي، وغتبقى لنا هادي هاد لارك طونجونت ديال اكس على صفر راه كتعطينا هي بي سور دو. دونك في كتساوي هي بي سور دو موان لارك طونجونت ها اكس على واحد راه اكس. هذه هي لا فاز. دابا غادي نديرو لا كورب غيي ديال في. دونك كورب غيال يعني لي ليميت حتى هي ليميت دو اكس طون فيغ زيرو دو في ايت ايغال. دونك هنايا ها هي في، دونك في الزيرو، دونك هنايا نعوضو فيما كانت اكس زيرو، يعني لارك طونجون دو زيرو راه زيرو، دونك كتبقى لنا هي بي سور دو. لا ليميت دو اكس طون فيغ ان دو في كتساوي هي ليميت ان اكس طون فيغ ان. دونك الارك طونجونت ديال واحد راه كتعطينا هي بي سور دو، بعدا تبقى بلاصتها هي بي سور دو ناقص لارك طونجونت في واحد راه هي بي سور 4، يعني وحدنا المقام هنايا تعطينا هي 4 بي سور 4. و ليميت دو اكس طون فيغ بلس لانفيني دو في بي سور دو دائما كتبقى هادي، و لارك طونجونت في البلس لانفيني راه بي سور دو يعني ناقص بي سور دو، دونك كتعطينا هي زيرو. هذه هي لا كورب غيال ديال في. دابا وصلنا ليطاب الاخرى اللي هي غادي نرسمو الدياغرام ديالنا. دونك دابا باش نديرو الجراف باش نرسمو، هذا هو جي دي بي، مازال ما حطيت غير لي غراف هكا. هذا هو لا فاز، هذا هو جي دي بي، وهنايا اكس تقرا زيرو، من هنا راه اكس صغر من واحد، من هنا اكس تري سوبيريور ا 1 و10 ناقص 5 ناقص 4 هادو ديال لي كورب سامبتوتيك. دونك اول وحده غنبداو بها هي جي دي بي. دونك غنحطو قدامنا لي ليميت اللي حسبنا في جي دي بي هما هادو. ليميت ديال اكس طون فيغ زيرو، فاش طون فيغ زيرو جي دي بي عطاتنا موان لانفيني، يعني اكس طون فيغ زيرو هي هادي عطاتنا موان لانفيني، دونك راه غادي تجي من موان لانفيني، دونك لا كورب عندنا غتجي من التحت حيتاش كنحطوا النقطه فين هنايا فين كيكونوا طون فيغ، يعني اكس طون فيغ زيرو كتكون هنا، اكس طون فيغ 1 كتكون هنا، اكس طون فيغ لانفيني كتكون هنا، والنقط الاخرين كيكونوا على هذا. دونك لقينا حنايا زيرو وموان لانفيني، دونك غتكون لا كورب جايه لنا من التحت من هنا هكا. مزيان. و اكس طون فيغ 1 عطاتنا هي 17 ديسيبل، يعني اكس مشى في واحد عطاتنا 17 ديسيبل، هنايا غنديرو 17، يعني هذه هي النقطه الثانيه. دونك لا كورب ديالنا غدوز على هاد النقطه. وفي اكس طون فيغ بلس لانفيني، يعني اكس طون فيغ بلس لانفيني هنا من هنايا لانفيني عطاتنا 20، دونك غتكون عندنا هنايا 20 لا بونت ديالنا كنديروها ليها بحال هكا، راه حيتاش طون فيغ بلس لانفيني هي يعني غادا بحال هكا. دونك دابا غادي نجيو غير نجمعوا ما بين النقط، قلنا غتجي من لانفيني هكا وغدوز على هاد النقطه وغتصافي تمشي هكا من لا بونت بلس لانفيني غادا لبلس لانفيني. هذه هي هذا هو هذا لا كورب ديال جي دي بي. بالنسبه لا فاز حتى هو عندنا اكس هنايا اكس تري انفيريور ا 1 اكس تري سوبيريور ا 1. نرجعوا لي ليميت دو اكس طون فيغ زيرو دو في كتساوي هي بي سور 2، يعني الزيرو كتعطينا هي بي سور 2، غنديرو هنايا بي سور 2. مزيان. غادي نكبرها شويه هنا حيت غادي ندير بي سور 4، دونك هنايا غتكون هنايا بي سور 2 وهنايا بي سور 4. مزيان. دونك اكس طون فيغ زيرو
عطانا بي سور دو. دونك لا كورب ديالنا غتجي من هنا. هذه هي لا بروميير النقطه ديال الديبار ديال لا كورب ديالنا. و اكس طونفيغ 1 عطاتنا بير سور 4، يعني عطاتنا هذه هي لا دوزيام نوت، النقطه اللي غدوز عليها لا كورب. وفي اكس طونفيغ بلس لانفيني عطاتنا 0، اكس طونفيغ بلس لانفيني عطاتنا 0. دونك كيفاش غادي تكون لا كورب ديالنا؟ يعني هكا، يعني غادي تجي من بي سور دو النقطه الاولى، غادي تجي هكا، غتتم غادا بلس لانفيني هكا. هذه هي لا كورب ديال لا كورب غيال ديال لا فاز ولا كورب غيال ديال جي تي بي. دابا غادي نشوفوا لا كورب اسامبتوتيك. لا كورب اسامبتوتيك ديما كنحسبوها في هاد المجالات هادو، اكستري انفيريور 1 و اكستري سوبيريور 1. يعني في اكستري تري انفيريور 1 كنحسبوا جي دي بي ديال اكس يتيغال 10 اس ناقص 4 ناقص جي دي بي دو اكس يتيغال 10 اس ناقص 5. كنحسبوا كنرجعوا للجي دي بي، كنعوضوا فيما كانت اكس كنعوضوها ب 10 اس ناقص 4 و 10 اس ناقص 5 وكنقصوا بيناتهم. لا فالور اللي عطاتنا بحال هذه عطاتنا 20 ديسيبل. فوالا. وهذه عاوتاني جي دي بي غنحسبوها في 10 اس 5 ناقص جي دي بي في 10 اس 4. كنرجعوا للجي دي بي كنعوضوا داك راه 5، هذه ماشي ناقص 5. داكشي اللي عطاتنا كنحطوه، يعني 0 ديسيبل اللي عطاتنا تتعوضوا وتحسبوا بالكالكوليتر تخرج لكم لا فالور. وبالنسبه لا كورب اسامبتوتيك ديال في نفس الطريقه، يعني كنحسبوا لا فاز في 10 اس ناقص 4 ناقص لا فاز في 10 اس 5 اس ناقص 5 كتعطينا 0. عطاتنا 0، نمشيو تعوضوها تلقاو 0. لا فاز في 10 اس 5 ناقص لا فاز في 10 اس 4 غتعطيكم 0 حتى هي. دابا غادي نجيو نرسموا هاد لا كورب اسامبتوتيك في الدياغرام ديالنا. غنبداو بديال جي دي بي. اول ديال جي دي بي عندنا هذه هي لا كورب ديال جي دي بي هنايا. دونك لا كورب اسامبتوتيك ديالها في اكس تري انفيريور 1 عطاتنا واحد لا بونت اللي هي 20، وفي عطاتنا هنايا في اكس تري انفيريور 1 عطاتنا 20 واحد لا بونط تاع 20، وهنايا في اكس سوبيريور 1 عطاتنا 0. دونك راه غادي تكون هذه عندنا هنايا هو اكس تري انفيريور 1 وهنايا اكس تري سوبيريور 1، وما راه كتكون مع لا كورب. دونك كتعطينا هي هذه، تكون غادا مع لا كورب بحال هكا وهي طالعه. وبالنسبه ديال لا فاز كتكون هي هذه، كتكون ديما غادا مع لا كورب. هنايا في اكس تري انفيريور راه عطاتنا 0، يعني كتبقى كونستانت هنايا. وجينا عاوتاني الاكس ايتي سوبيريور 1 راه 0، يعني غادي تهبط وغتكون هكا 0 كونستانت مع لا فاز. يعني راه 0 في اكس تري انفيريور 1 و 0 في اكس تري سوبيريور 1. يعني هنايا اكس تري سوبيريور 1 و اكس تري انفيريور 1. هادو هما لي كورب ديالنا. هذا هو السؤال اللي طالبين لينا في السؤال بي. دابا غادي نشوفوا السؤال سي اللي هو الدومين دو فريكونس. Donc la question C, c'est le domaine de fréquence pour laquelle ce système se comporte comme un dérivateur. يعني غادي نرسموا لو سيركوي ديال هذا. راه عندنا هذا هو البسودو ديريفاتور. دونك غادي نرسموا دابا السيركوي ديال الديريفاتور ونحسبوا لو غان ديالو ونكومباريو مع داك لو بسودو ديريفاتور ونحسبوا لا فريكونس اللي طالبين لينا. دونك هذا هو سيركوي ديال سيركوي ديريفاتور. يعني حيدنا ديك لا ريزيستانس اللي كانت عندنا هنايا، هي اللي رداتو لينا بسودو. دابا ولا غير ديريفاتور هكا. دونك عندنا اون طونسيون دونطري طونسيون دو سورتي. دونك اول ايطاب اللي غادي نديرو غادي نحسبوا لو غان ديال هاد السيركوي. دونك كالكول لو غان ديال هاد السيركوي. دونك غنابليكيو ميلمان هنايا، تعطينا هي دابري ميلمان d'après théorème de Millman. عندنا tension d'entrée على
ZC هي VE sur ZC زائد VS c'est la R2. 1 sur ZC plus 1 sur R2 égale 0. مزيان. نورمالمون غتكون عندنا R1 هنا حيت حيدنا ليه، دونك علاش غنستعملو حنا R2. دونك R1 هنا R1 مزيان. دونك هادي الا رديناها للطرف غتعطينا هي 0. دونك كتبقى لينا هي VE sur ZC زائد VS sur R1 est égal à 0. مزيان. دابا غادي نخرجو VS donc VE sur ZC est égal moins VS على R1. يعني هنايا VS sur VE اش كتساوي؟ غنردو هادي لتما بيان سور الموان موان R1 sur ZC و 1 sur ZC هي جي سي اوميغا. دونك كتعطينا هنايا هي VS sur VE كتساوي هي موان R1 جي سي اوميغا. متفقين معايا؟ اشنو قلت لكم ديك المره؟ عندنا اوميغا سي كتساوي هي 1 على R1 سي. مزيان. دونك هاد R1 سي اش كتساوي عندنا هنايا هي 1 sur اوميغا سي افيك اوميغا سي اوميغا على اوميغا سي كتساوي هي اكس. دونك دابا غير غادي نعوض هنايا، يعني في اس سور في او ايت ايغال موان جي اكس. هادي هي اللوغان ديالنا هنايا اش جي دو اكس ايت ايغال موان جي اكس. غادي نحسبو دابا لي ليميت ديال لو جي دي بي. دونك تاني étape calcul le GDB. calcul le GDB. دونك عندنا GDB اش كيساوي؟ هي 20 log ديال h الموديل ديال h g de x est égal 20 log منظم ديال موان جي اكس. مزيان. دونك هنايا غتعطينا هي جي دي بي ايتيغال هي 20 لوغ دو اكس. هنايا راسين ديال اكس او كاري مع الكرات مشات تبقى لينا هي لوغ دو اكس. هذه هي لو جي دي بي. المرحله الثانيه هي غنحسبوا لي ليميت. دونك نكتب هنايا باش يبقى عندنا جي دي بي ايتيغال 20 لوغ دو اكس. مزيان. دونك دابا غادي نحسبوا لي ليميت ديال جي دي بي، يعني ليميت كونيكس طون فيغ 0 دو جي دي بي كتساوي الا حسبنا الليميت ديال جي دي بي في الزيرو لوغ دو زيرو كتعطينا هي موان لانفيني و لوغ ليميت دو اكس طون فيغ 1 دو جي دي بي غنسميو هذا بريم باش ما يتخلطش مع الاخر ديال التمرين ديال البسودو ديريفاتور كتساوي 1 لوغ 1 راه 0 ليميت دو اكس طون فيغ بلس لانفيني دو جي دي بي بريم ايتيغال لوغ دو بلس لانفيني راه بلس لانفيني. دونك الا شفنا هاد لي ليميت هادو اللي لقينا، دونك باش يكون عندنا باش السيركوي يكون عندنا ديريفاتور ما يبقاش بسودو ديريفاتور، شنو خاصو؟ يعني ابارتيغ من هاد لي ليميت هذا، يعني هاد السيركوي donc le système se comporte comme un dérivateur pur pour x très inférieur à 1. يعني غير ابارتيغ من هاد لي ليميت هادو اللي حسبنا، يعني غادي يكون غنحصلوا على السيركوي ديريفاتور يعني ما غاديش يبقى عندنا بسودو ديريفاتور في واحد المجال اللي x très inférieur à 1. فهمتوا؟ دونك غادي نكتبوا هكا le système se comporte comme un dérivateur pur pour x très inférieur à 1.
فاش كنهضروا على اكس شنو هو هي اوميغا على اوميغا سي واوميغا اش كتساوي لينا هي 2 بي فوا اف يعني غتمشي 2 بي مع 2 بي تبقى لينا هي اف على اف سي très inférieur à 1 مزيان دونك اف très inférieur à اف سي دونك اش كتساوي لنا هادي هي 1 sur 2 بي ار 1 سي لا عاودتو عندنا اوميغا كتساوي 2 بي 2 بي اف وغادي تخرجوها اوميغا شنو هي 1 sur ار سي اللي قلت لكم ديجا دونك دابا غادي تجي غير لابليكاسيون نيميريك هذاك هو الكيسيون الاخر ابليكاسيون نيميريك دونك غادي نحسبوه هي ايتيغال 1 sur 2 بي فوا ار 1 ار 1 سي 10 كيلو اوم دونك 10 فوا 10 أس 3 ار 1 ار 1 عوضناها والسي كتساوي هي 0.01 ميكرو فراد يعني دونك كتعود لي فوا 0.01 باش نردوها للفراد فوا 10 أس ناقص 6 دونك غديروا لابليكاسيون نيميريك كتعطيكم لا فالور دونك غتلقى لكم 0.0016 10 على بويسونس 6 المهم غادي تحسبوها غتعطيكم هاد لا فالور هادي المهم غنكون ساليت هاد التمرين ديال بسودو ديريفاتور درنا دابا بسودو انتيغراتور وبسودو ديريفاتور المهم هادو تمارين ساهلين نتمنى تكونوا فهمتوا معايا ما تنساوش دائما بلي كومونتير ديالكم باش نعرفكم واش وصلكم لو ميساج واش زعما استفدتوا من عندي شي حاجه بون كوراج وما تنساوش لي كومونتير ولي لايك باش حتى انا نعاود ندير معكم لي فيديو اخرين بون كوراج الله يعاونكم